السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله فيديو تاعنا اليوم ينال اعجابكم. شاركت معكم بنيون العيد. بالنسبة للمقادير هنايا البنات، هنا في هذا ال bol عندي كوكاو، عندي شوية تاع الكاليطه، وعندي feuilletine و gâteau اللي كان باقي لي من الحلويات اللي كان يتفتتوا كاع، طحنته كاع ودرته هنا. جبت هادو les transferts تاع العيد سعيد كما راكم تشوفوا هنايا. جبت ذوبت شوكولاطه راهي حامية، غادي نحطها في ال transfert تاعي ونخبط باش هذيك الشيكولا تقضب بلاصتها، وندخلها في ال congélateur باش تبرد. لازم الشيكولا تكون حامية وندخلو transfert تاعنا للفريجيدان باش يخرج لنا هذيك الكتبة. هنا جبت هادو les moules تاع السيليكون. بالنسبة les moules تاع السيليكون باش الشيكولا تخرج لك من الفوق تبريي، لازم تغسليه كاع. كنت تكوني غاسلاته وداساته، حمي شوية ما ولا فوتيه بشوية ما دافي باش هذيك كل الترسبات هذوك تاع الشيكولا اللي كنتي déjà خدمتي فيها تكون تروح لك ويكون السيليكون تاعك صافي باش يخرج la brillance نتاعها. هنا البنات شيكولا درت المرحلة الاولى، دخلته يبرد وغادي نعاود نزيد نغلف باش ما يتفتتليش وكاع. شوكولاطه هنا درت بالحليب، ما زدت لها لا ما لا زيت لا والو، خليتها كيما راهي. بالنسبة للخليط اللي غادي نعمر هذا البنيون، قلت لكم كوكاو feuilletine وغاليطه وهذاك الكاطو اللي كان باقي لي، طحنتهم كاع في رحبه. غادي دروك غادي عندي هذه chocolat Maxon، تبغي اي شوكولاتة اختيني. كما راكم تشوفوا هنا راهي شوية جامدة، غادي ندخلها في ال micro-ondes تطلق ومن بعد نلمها. نحاولوا نخلوها طرية باش كي ناكلوا بنيون تاعنا تجينا طرية. انا البنات انا كنت déjà خدمت بنيون ما شاركتش معاكم، الحلويات تاع العيد ما شاركتش معاكم، بصح شاركت معكم هذا الفيديو الخفيف الظريف. وان شاء الله البنات ما تنسوناش بال like، اشتراك، partage، فضلا وليس امرا. كما راكم تشوفوا هنا زدت الشوكولا تاعي حتى هل تحصلت على الحشو تاعي كما راكم تشوفوا طري. هنا كانت بقى لي هذا شوية تاع طوفيا كراميل ولا Nestlé caramel. كما راكم تشوفوا كان باقي لي غير شوية اللي بقى لي من الحلويات، عاود درته هو تاني في ال micro-ondes، حميته ولا دفيته، ولا ما عندكش micro-ondes طاوه ديري فيها شوية محامي وحطي فيها باش يطلق هكا باش يساعدك باش تخدمي. هنا البنات كما راكم تشوفوا راني نبلاصي في البنيون تاعي. هنا بعد ما نبلاصي هكا نقعد نحاول نزير غاية الغاية باش هذاك البنيون. هنا كي غادي تحطي كراميل على الشوكولا باردة تبرد. وهنا كما قلت لكم هذاك ال Nestlé كي نحط على ديك الشوكولا يحكم روحه. ديروا بنيون تاعنا غلفته ثاني من الشوكولا من الفوق كما راكم تشوفوا، درت la feuille d'or من الفوق، حطيت هذاك transfert لزقته بالشيكولا، وهذا هو البنيون نتاعنا.